ما في احلى من هيك تبلش 3 ايام بعكار. في ناس برجع بعيد عدة مرات ومفكر انه لبنان بيخلص بطرابلس، بس من بعد طرابلس في منطقة ولا اروع من هيك، بخضارة، بجمالها، بناسها، باغلبية الاشياء اللي هون بتلاقوها وما يمكن ما بتلاقوها بولا محل بلبنان. عكار هي قضيتي، عكار بلشت ابرم عليها من تقريبا 3-4 سنين وما راح اوقف، وبعدني كل سنة بطلع على القليل 4-5 مرات على عكار. 3 ايام ببلشوا من هالموقع الرائع، من محل ما كنت عارف في عنا منه هيك بلبنان، من هالأحصنة يلي بفخر للبنانية، وأكيد من أحلى الأحصنة بالشرق الأوسط والأحصنة العربية. 3 أيام بعكار بلشوا هلا. يلا Are you ready؟ أنا كتير محمس. شرفتوا هذه مزرعة هون الحاج سعيد بخصموطي، شرفتونا ونورتوا المزرعة، أهلا وسهلا فيكم. معكم رئيس جمعية تأهيل وتربية الخيول في عكار الشيخ أحمد مراد. هي المزرعة الحاج سعيد معروفة عنا بعكار، يعني هذه الخيول الأصيلة العربية عن دور جدودنا، هذا عنا إياه بالنسبة لنا تراث أصيل ما فينا نتخلى عنه، نحن معلقين فيه وقلوبنا معلقة فيه وأولادنا معلقة فيه، والحمد لله هلا صاروا 5-6 سنين. والله نحن جمعيتنا انطلقت، بس يعني مثل ما بيقولوا من اللحم الحي عم تقلع، وعم نشوف من الاخوه الطيبين عم يساعدونا كسباقات كمهرجانات. هذا ابو السيوف، البطل ال1000 متر. صحيح. هلا كل وحده بتبقى مع ابنها قديش وقت؟ 6 شهور. 6 اشهر لازم يضل ابنها حده للحديث ما يفوت. اهلا وسهلا فيكم ببينو. انا اسمي يوسف فارس، انا بعمل زيت زيتون براند اسمها زجد. صار لي من 2004 انا بعمل زيت زيتون، بس هذا شيء ورثته بعائلتي من شي 200 سنه. سو كان عندنا معاصر واراضي، نحن هون بارض اسمها الصبحيه، one of the lands that we جدي زرعها بالستينات. بال 2004 انا بلشت اعمل زيتون. غيرنا المعصره، عملناها فول اوتوميتد، ايزو سيرتيفايد، اورجانيك certified ecological friendly، وبلشنا نخترع برودويات around olive oil, not only extra virgin بس كمان infused oil, stuffed olive, tapenade. شو يعني extra virgin olive oil؟ رح اعمل لكم اياها شوي هينه. اوكي let's say انا هاي الحبه عندي، اوكي، ومثل ما انكم شايفين منها مدوده، يعني مش معقوصه، بعدها انتاكت، مش مضروبه. وجيت انا اضفتها هيك بعنايه، حطيتها بشي مهوى هيك، شي صندوقة بندوره، نزلت فيها دغري على المعصره، حطيتها ومسكتها وعصرتها هيك، كبستها نقطت هالجو تبعها بمعصره انه ستينلس ستيل مطاعم على البارد، مش حراره عاليه، بلا ما نزيد كتير مي لانه المي بتشيل الانتي اوكسيدان. طلع عندي هالزيت، اخذته حطيته بخزان ستينلس، اوكي، باوضه مهويه وتمام، والخزان مسكر وما في، انتبهت عليهم بيطلعوا اكسترا فيرج. هلا اذا بتعملوا غير هيك بحيالله طريقه ما بيطلعوا اكسترا فيرج. في 3 شغلات بينزعوا الزيت: الضوء، الحراره، والهواء. هو 3 شغلات بينزعوه من بعد البرودكشن، يعني صار عندنا زيت from that moment on، هو 3 شغلات بدنا نهرب منهم. الضوء يعني بتحطوها بقنينه بيضاء، بتحطوها على الطاوله، يقول لك شو حلوه هالالفيه، ايه وشو حلوين هالزيتات كيف عم ينتزعوا. جمعة زمان يعطينا العافيه. ما بيمشي الحال، بدها تكون القنينه سوداء. يا اذا بدكم تحطوهم بازاز بالبيت، اصريتوا تحطوهم بالجالون هيدا تبع ابو دينه، تبع العرق اكزاكتومون، حطوا فيه ما في مشكله. اوكي، اول شيء بتحطوا خشبه على الارض، تطعلوه على الارض اذا بدكم تحطوه شي محل ما يدق بالارض لما بيلقط هيوميديتي. ثاني شيء بدكم تجيبوا بلوزه شيء اسود تلفوه فيه وتخبوه. ثالث شيء بدكم تحطوه باوضه، مش انه الحيط تبع البيت هو هنيك وبيضرب عليها الشمس صباحا والفيبه مساء، لا بده محل عن جد يكون تمبيراتور تضلها انتر 16 18 دغري 20 دغري، هذا الحراره يلي الزيت لا بيجمد فيها ولا بينتزع فيها. ما تشتروا زيت الا من عند حدا بتعرفوا هو مين، بتعرفوا كيف بيشتغل، بتعرفوا انه دارس، بتعرفوا انه بيشتغل بضمير.
مش حيلا القطنة من السوبر ماركت هيك قنينة زيت زيتون وقلنا لونه حلو اللون ما له علاقة. اخر سؤال، بعرف اذا مغشوش او لا، فيني او ما فيني اعرف مثل العسل الا اذا رحت على المختبر؟ لا، هو التيستينج اهين طريقه. المختبر بيفيد بس ما كلنا رح تشتري قنينه زيت تروح على المختبر فيها ورح تكون الدجاج دفعت حقها ما بتستفاد بشيء. الحل انه تروحوا على محل تعملوا تيستينج قبل ما تشتروا الزيتات. هنس تجوا لعنا على البوتيك تعملوا تيستينج على الزيتات، بتدقون تشوفوا اي واحد حبيته بتاخذون. أهلا وسهلا فيكم ببينو بمزارع الضيعة. نحن معمل ألبان وأجبان، الحليب من عنا مباشرة من المزرعة. عنا بهذا المشروع تقريبا 28 سنة. بلشنا انطلقنا إنه مزارعين كتير صغار، بلشنا نكبر شوي شوي، منتجنا إجمالا بنبيعه ببيروت. عنا تقريبا بحدود 60 بقرة. الحليب بنطلع مباشرة من المزرعة على المعمل، وبالمعمل بيتم تصنيعه. عندنا لبن، لبنه، جبنه، زبده، سمنه، قريش، شنكليش، جبنه بلدي، عكاوي، حلوم. 3 انواع جبنه. او منتجات الجبنه اللي عندنا اياهم موجودين. لبنه؟ يتم تبستر الحليب هون وتعييمه. اللي بدنا نعمله لبن بنعلي له حرارته على 100، واللي بدنا نعمله جبنه بنعلي له حرارته على 70. هيدي الزبده اللي بتطلع عندي. هي زبده زبده مثل ما نشتريها في السوبر ماركت. ايوه، زبده فريش. وي قريشه طعمتها مثل دوبل كريم، طعمتها كتير طيبه، منا مثل قريشه مي كتير، منشفه مزبوط ومتكبسه على بعضها مثل ما لازم. الجبنه بتنباع بميتها تضلها مزبوط طريه. رائعه هاي ملوحتها عظيمه. وهيدي هاي اللبنه very different texture غير اللبنه اللي شايفها بالسوق. التكستشر تبعها هاي وقفتها غير. اكيد لانه مش بتتاكل بالشوكه، بتتاكل بالمعلقه، ما مش معقول. هيليني رزق سكيف من رحلة من هون. بلشت بالشانكليش تقريبا من 2002. في جوزي ما يساعدني شوي، بتشتغل أنا وياه، يعني أنا وياه بالشانكليش وهذا، وماشي الحال الحمد لله. الشانكليش مصنوع من الحليب للبن، آخر شي بيصير عيران، بعدين بيصير شانكليش. منظبطه مثل ما شفته، منظبطه منحطه على السطح، منحطه على شقف بيضة، بتشرب هالشقف مي ومنشيلها تاني يوم منشمسه. بنحطه هيك مشان يفرز مشان المي. نحط له تقيله مظبوط. شانكليش يلي عم بيتعتق شوي هيدا هو ما يتعتق، هيدا جديد هلا باعوه. في ناس بياكلوه ما بنعرف. هيدا شانكليش عاملينه حر وسط، منه حر قوي. نحن برحبة بتبعد عن مدينة طرابلس 45 كيلومتر شرق حلبة. هي المرحلة بدبس الرمان، المرحلة الأولى بخبطوا الرمانة، بيقصوها شقفتين، بخبطوها لينزل البذر منها. المرحلة الثالثة بيعصروها بهيدا
كم سنه صار لكم تعملوا دبس رمان؟ اللي تقريبا شي 20 سنة نعمل رب الرمان، نشتغل فيه كله بلا مواد كيماوية بلا مواد حافظة، كله بدون ملح، فيك تحط ملح فيك تحط تعمله بلا ملح. ما في منو لازم ما يكون في ولا بزر ولا قشر ابدا ابدا ولا ابدا. شيء ابدا. هون صار عندنا شراب. بقى هلا بحطهم بكيس هدول هيك بيرجع بيطلع منه. ايه بيطلع منهم ها. 4 ساعات بالغلي بتصير مثل هيدي وصار جاهز ينضرب. جاهزة. لونه حلو، الكونسستنسي تبعه حلو كتير، حموضته كتير كتير حلوة. بعده فاتر ظاهر هلا من النار. باي نايس. وهيدا قبل الغلي. سوبر فريش. جورج موسى 64 سنة، خلقان بالعرق وبالوسكي والبيرة، ما بشتغل إلا شغلي من وقت اللي كان عمري 18 20 سنة. هيدي الكركة بنحط فيها سبيرتو، وقت بدنا نحط نعمل عرق بنحط فيها سبيرتو، بس بيكون مخروج مرتين سبيرتو، عيار تقيل، بيكون عرق سبيسيال اكسترا. عرفت علي كيف؟ بضل شي ساعة ساعة ونص بينزل بيتقطر وبينزل على القلم. المي بتيجي المي دغري مباشرة لهون وبتروح لبرا. المي مشان يتبرد، لأنه كل ما كان المي مسقعة كل ما العرق طاب وظبط مظبوط. العرق إذا كان شبعان ينسون مظبوط، سبيرتو إذا شبعان ينسون مظبوط بيطلع عرق أعيار بين 29 ل 27. هذا بيكون اليانسون مظبوط. هلا وقت بتلاقي عرق عيار 31 أو 30 هذا في زيادة سبيرتو. هلا بالعكس العالم بتقول هذا ثقيل، لا هذا بيكون فيه سبيرتو. بعد الآخر عيار 70 حطينا له 19 كيلو ينسون، بتطلع من ولاعة، بتطلع هون في طاسة وإلى وحدة. الطاسة بتطلع البخار بس يغلى مظبوط، هالبخار اللي بيطلع على الطاسة تيجي المي عليه من فوق يتبخر وبينزل كل نقطة من هون. نهار حلو كتير، تعلمنا فيه كتير، وهلا وصلنا على اخر ضيعه، ما راح اقول اخر وقفه لانه هون رح نبلش اليوم ونخلص بكره. وصلنا لوين؟ على بيات فينا نقول عروس عكار. هالمنطقه كتير حلوه، علو حلو، خضار حلو، اكل طيب، ناس عظيمه، والبرمه بتكفي. بلشنا على بكره الساعه 6:30، هلا الساعه 5 وبعد ما عم بشبع. طقس الرائع، الهوايات، بلش الخريف، ويلا المشوار بكفي. بالهوا يا عمي، بدك فوتوا بالهوا. انا هيك لعلو 1200 متر، وعندي بنجلويات للاجار، وعندي تفاح، وبنصنع كل شيء اورجانيك، مشروب وتفاح وبندوره وخيار وخضره وعندنا معزه، وبنعمل بيش دوشير. طلعت لهون سنة 2003 وما كان في شيء، كان في عندي بيت صغير، وقررت اني افلت هون، وفلتنا وصرنا نعمر ومشي الحال. اليوم عندك مطعم؟ عندي مطعم، عندي منجليات، عندي بيت، عندي مزرعة كمان فيها 200 راس معزة، وعندي 5000 نصبة تفاح. كم جبنا عم دوقها هون اللي هي معتقة محمرة. هي معتقة وهي سيمي معتقة سمك نظيف. وين بتعطوهم؟ بس هي جديدة، هي فلي.
هون عندي كاف. رائع. كل شيء عم تشوفه هون انت بتعمله، حتى شنكليش؟ ايه هذا معزه كمان. كله معزه. معزه ايه. رائع. نحن الارض شغله كثير مقدسه عنا يعني شغله مقدسه كثير، يعني بتخلى عن كل شيء، ولا ما بقدر اتخلى عن ارضي، او لانه ما في شيء بيريحني اكثر من الارض. عرفت كيف؟ ما في شيء بيشبعني اكثر من حبي للارض. ساعة بتوصلوا على شقفة أرض أساساً بتفوت بين الشجر. ساعة انتم نازلين على الطريق في شجر على اليمين، شجر على الشمال، وحتى في شجرة بنص الطريق بتخليكم تعملوا مانوفر كتير صعبة بالسيارة بس ما انشلت أبداً. ساعة بتقطعوا على جسر خشب وبتوصلوا بالآخر بتشوفوا بين الشجر صوت الطبيعة بيت كتير لذيذ أبيض. أكيد رح يكون شيء رائع، بيت يمكن من الوحيد من نوعه بلبنان. رح نتعرف بدكتور ظاهر تعرفنا على هالبيت وشو عم يعمل هون. مضويين بالتليفون، عتمة كتير بس انا ما قدرت اصور هذا الشيء لان ضروري، فقبل ما تروح الضوء يلا على السريع. دكتور عن جديد يعني شو بدك؟ اهلا وسهلا. يلي انت عم تعمله لهالضيعه كتير مبسوط انا عم ضوي عليه. خبرنا كيف اجت فكره البيت، شو هو البيت؟ هل شقفه الجنه على الارض؟ هيدي الشقفة اللي أنا من زمان اشتريتها، بدي أعمر فيها بيت. صرت أترجح بعمل بيت حجر، بعمل بيت خشب. لا الخشب ما كتير من عنا، الحجر من عنا، بس الحجر منه عازل كتير. بدي أعمل بيت تراب. الفكرة هي إنه أعمل بيت تراب، بس بيت تراب على صار كتير قديم وكتير ما في كونفور، وكتير صار بس إنه بتعمله أنت بس هيك، أنت حتى تعمله بس ما رح تعيش فيه. أنا بدي أعمل بيت أعيش فيه، فإذا بدي أعمل بيت حديث من تراب تعيش فيه، ولقيت في طريقة حديثة نقدر نعمل بيت من تراب، واللي هي إنه أنت بتاخذ تراب الأرض بتحطه بكيس، كيس شكلها اسطواني سيلندريك طويلة، بتحطها تراب بترصه، بصير هذا الحجر تبعك، بصير هذا اللي بتعمر فيه. عندك شي 70 لمتر تقريبا سميكة حياة تراب، وتراب عازل كله تراب، يعني حتى تراب لفوق مهديين، كله تراب، كله تراب. هلا في قشري من برا، في قشري من جوا، ولكن القشري سنتيمتر يعني، والباقي كله تراب. تيكون سستينبل 100%، تيكون بحب الطبيعة 100%. سولار بانلز بيركبوا هون. صح. عم دور بالتليفون بس ضروري كده اطلع لهون. لفيته كتير حلوين، مثل كان واحد قاعد بإيجلو، سمك الحيط مثل كأنه واحد قاعد ببيت لبناني قديم، وخشب على الأرض، دافي البيت، دافي بمعنى وورم امبيونس يعني. حتى من جوا بالمطبخ بتشوفوا الرمل وين ما كان تراب وين ما كان، يمكن من جوا خسروا شوية سبيس، سمكة الحيطان كتير كبيرة، بس البيت مثل ما هو على الأرض. بيت اللبناني القديم، البلاط اللبناني القديم رائع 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 رائع. in the middle of nowhere، وكيف مساقبة في فتحة للشجر بالنص، عم شوف الغيوم عم تمشي فعلا، يعني أقرب من هيك للطبيعة ولا الله ما في. هاي شو أنتوني، أنت اللي مفكر حالك تعرف كل شيء عن القبيات، رح فرجيك شيء منك شايفه وقليل كتير شايفينه. ما بعتقد حدا بلبنان بيعرف إنه في هيك شيء. معمل الحرير بالقبيات. أوه ماي جاد اخوات، يعني ايفنت فينيو، يعني ويدنج، تعالوا تجوزوا هون اذا بخلوكم ما بعرف. اخوات يلا بنفوت. واحد بفوت لهون بحس حاله بايفنت فينيو، بويدنج فينيو. قديش حلو، قديش كبير، ليش هالقد كبير؟ قديش في كرخانات بلبنان؟ هيدا يمكن من الاكبر. هيدا الاكبر، وهيدا كان يشغل كل اهالي المنطقه تقريبا اللي كانوا بوقتها ما كان في مصنع، ما كان في محل يشتغلوا فيه، كان يشغل نسوان ورجال. انا لما كنت صغير كنت يعني عندي ذكريات لما يخلص الشغل بدقوا في بوق قوي، نسمعوا بكل الضيعة انه خلص الشغل، بعد 10 دقايق تلاقي الناس راجعين على بيوتهم، بس بكميات.
من القبيات، من عندقت، من عكار العتيقة، من البيرة، من كل الجوار. كان هيدا ثقل صناعي كتير مهم، وساهم كتير بالثورة الصناعية اللي صارت عنا هون بالمنطقة. كان يشغل أكثر من 300 شخص، يعني 300 عائلة إذا بدنا نقول بهداك الوقت، يعني تقريبا 300 عائلة، شغلة كتير كبيرة. عائلة اليانية من العائلة التليانية اللي كتير متطورة بهداك الوقت بروما، تجي لهون أثرت كتير بالعادات والتقاليد تبع الناس هون. حتى الناس صاروا تعلموا البيتزا بهداك الوقت، تعلموا الباستا بهداك الوقت. عادات تليانية دخلت لعنا كمان، هذه شغلة كتير مهمة. يا ريتنا عيرت كم كيلومتر، بس بعرف انا راح نص ريزرفوار بنزين. من بعدها نهار كتير حلو، 8 لايف على يوتيوب. وصلنا على منجز جست هاوس، محضرين عشاء، العائلة بتعيش هون بتستقبلكم، بيت كتير حلو كتير رايق. هات نشوف شو في عشاء، انا ميت جوع. هلو ست جورجيت. نعم. بعرف يعني كان المفروض نوصل على الساعة 6، أنا بعتذر. ما بيأثر، بس اكتشفنا أشياء بتاعتي. خبرينا عنك، جست هاوس. أنا بستقبل عالم من وين كل البلدان العالم، أجانب من هون من لبنان وين كان، وترويقة غدا عشاء، ومع حلويات بيطلبون هن، غالب أنا بقدمهم، وبعمل مونة، ببيع مونة، شو بدي اقول لك، يعني كثير بتسلى بالبيت، انا ست بيت كثير. ريحة العجينة بتاعتي، هيدا بيتكم؟ هيدا بيتنا. وبتستقبلوا ناس معكم؟ ايه، 3 اوض نوم. وبتعيشوا معهم؟ ايه. رح نتعشى ساج من تيجي معي على الساج؟ يلا نروح. هيدا بنقول له مشطاح لبنة، مشطاح زعتر مع خضرة، مشطاح كشك، مشطاح جبنة، المشاطيح اللي بيتمنوها، اللي بيطلبوها، اللي بيجي على باله، اللي بيحبها. منقشره ومنحط له ملح لنضبه مونه. هول بعد كثير عجينتها. ايه عن جد ايه؟ قرشتها توب. عضلاتها شو هالست؟ حلو. زعتراتها عظيمين، لبنتها عظيمة، بتعقدة، الجبنة عظيمة، كشك روعة. حسينا حالنا بنعرف بعضنا من 10 سنين، حسيت حالي ببيتي. بدنا نلتقى بكره على بكره الساعة 7. يلا جود نايت. يا هيك وعية يا بلا، صوت العصافير، اجواء كتير حلوه، برودات خفاف، ما عزنا اي سي بالليل. نهار امبارح ولا اروع من هيك، 8 لايف تقريبا شي 10 وقفات. بعدنا بعكار داي 2 اوت اوف 3. بلشنا بمنجز، وعي كتير حلوه، منجز جست هاوس، ترويقه اكيد، البيض، الصاج، العسل والعده كلها سوا. بناخذ السياره وبنكفي صوب الابيض. شو حلو هالبلد، شو حلو هالبلد. الترويقة غير شكل، الوعي غير شكل. وهيدي اللقمة عصورة. A great start.
بونجور. فرجعناهم البيت امبارح عشية بس ما قدرت ارجع على بكره لانه رائع. هذا بيتكم تيجوا كل وقت. رح نطلع درون فرجيكم اياه من فوق نرجع نعمل برمج جوات هالبيت السبيسيال كتير ويمكن من الوحيدين اللي هيك بلبنان. اهلا وسهلا. حلو لدرجة ما قدرت فرجيكم اياه بس عشية. بالنهار رونقه غير شكل. ميرسي على الاستقبال دكتور. اهلا. نرجع نفوت نشوف البيت؟ تفضلوا يلا. عايش بقلب الطبيعة. من هالبيت الرائع بكفي على تاني وقفة اليوم رح تاخدنا بالقلب الحرش، رح تشوفوا شو يعني التسليق. نسمعها كتير، جدودنا يمكن كانوا يعملوا تسليق، بعدهم اليوم شغلة كتير مشهورة وعم ترجع على الموضة أكتر وأكتر. في ناس بتطلع بتمشي بالحرش بتطلع بس على الشجر، بس واحد لازم يطلع تحت الشجر، يطلع على الأرض، يعرف وين بده يمشي ويشوف قديش بيقدر يستفيد من الطبيعة. في ناس بتقول إذا واحد سلق مرة بالجمعة بيقدر يعيش من الطبيعة بلا ما يشتري شيء من السوبر ماركت. جاكلين موسى بنت القبيات. أنا أول شيء بنت كشاف، بنت الطبيعة. الطبيعة كتير مهمة عند الكشفة، بتعلموا اكتشاف الطبيعة وما يحيطه يعني من أعشاب وأشجار، محافظة على البيئة. خلال فصل الصيف في عنا شوية يعني مش فقدان، يعني بتكون هلأ يابسة الأعشاب. في أعشاب أو نباتات بتنبت مثلا بالبساتين اللي هي فيها زرع، يعني مثلا مثل الخضار أو شيء، عن طريق السقي الجر المياه وهيك بتطلع عنا نباتات برية، يعني ما بتنزرع أكيد، هي بتجي بالمي. بمعرفتي إنه لأنه التربة بيضة عشان هيك سموه نبع الأبيض، يعني التربة اللي حواليه شوي. شوفوا المي عم تطلع من تحت الجبل مثل ما هي عم بتكركر. هيدي حميضة. وهون من اشهر نباتين مي بلبنان، واحدة بنسميها الجرجير والثانية بنسميها القرة. قلوب الضيعة هون ستي كانت قلنا اياه، لولا القرة والجرجير كانت ماتت ناس كتير. حلو. الطبيعة كتير مهمة، ما نأذي الشجرة، يعني نشحلها بدون وعي، يعني بتقول بنشحلها بترتيب، يعني نرتبها حتى نحميها من الحريق، لأنه إذا كمان ما شحلنا الحرش الأغصون الواطية أكيد يعني أي حريق بيأذي الطبيعة أكثر. عشان هيك بدنا نحافظ على الأشجار كمان بترتيبها، بتنقيتها من الأشياء اليابسة، من الأمراض. كمان فينا نخلي الشجر بأمراضها هيك، لأنه بيتكاثر المرض بالشجر، بيضرب كل الشجر، بتنضرب الغابة عادي. واللي بتعرف الغابة بتنضرب العشبة والنبتة وبتأذي الطبيعة كلها. أربعين دقيقة من عندي، بتعرف شو يعني 40 دقيقة من عندي؟
بتفكروا انه بتوصلوا على بيات عندك يعني اخر شيء، لا 40 دقيقة من عندك يعني قد بيروت جبال، هالقد بعيد. وصلنا على اقصى الحدود، يعني بطلع على جوجل مابس عم شوف حالي على الزيح. بالاخر بنشوف سهل سوريا، بطلنا نشوف سهل عكار، بحيرة حمص، وهون نحن صرنا بمنطقة عكروم. في منطقة سياحية ما بعتقد بعد كاميرا صورتها، في عنا 3 ساعة مشي. ايش ما كنت عامل حساب، بس بيقولوا اتس ورث ات. يلا ليتس جو. شوف يلا اهلا وسهلا فيكم. نحن هون باكروم الضيعه. جبل اكروم منطقه شاسعه مؤلف من 7 ضياع. نحن بالضيعه الاكثر شيء حدوديه بجبل اكروم. هون في اثار رومانيه كمان بعمر 2500 3000 سنه، واللي هي مركز ديني، يعني مجموعه معابد اسمها الناس بيسموها قلعه الحصين، ولكن هي منا قلعة عسكرية، منا موقع عسكري بقدر ما هو موقع ديني. نحن بنعرف انه الرومان كانوا يعملوا معابد بعيدة للحج الديني تبعهم، يعني عندهم مراكزهم بالمدينة، وكانوا يعملوا مثل ما نحن هلا بنعمل كنايس برؤوس الجبال، كانوا يعملوا هني معابد برؤوس الجبال ومناطق بعيدة يقصدوها للحج، وهون كان مركز ديني كثير مهم. الحجر اكبر من الثانية، كل عمود اكبر من الثاني، وقديش قطع عليهم بعدهم مثل ما هن تراب مغطين نصهم، بس ما بيمنع انه بعدهم مبينين. وبتوقفوا قدام عظمة، كان في يمكن انطرتين بعد بقي منهم وحدة، صخرة مثل الثانية، بازل ما في شيء بهزه مع كل الهزات اللي صارت. شو هالجمال، غير جمال الطبيعة، غير جمال هالوقفة، غير جمال الهوايات. لبنان، سوريا، بحيرة كتير حلوة، خضار، شجر قد ما بدكم قولوا، بس اللي بيلفت النظر خاصة بهيدا الموسم هو 3 ألوان. لون الحجرة الكتير قديم واضح، أزرقاني على جراي، وقديم قاطع عليه كل شي في دهر، كلهم مبرومين برم ولا وحدة مروسة. الخضار، الشجر وحدة بعيدة عن الثانية، وتحتهم الأرض اللي كل المعزيات أكلون، يلي ما بقي منهم شيء لأنه هلا بتبلش تشتي، للونها ذهبي. 3 ألوان وبتتمشوا وبتنبسطوا. قديش حلو بتشوفوا حضارات اللي قطعت على لبنان، معبد بهالقدم، معبد بعده واقف على اجريه، على الحدود مع كل الحروب اللي صارت، مش بس حرب اللبنانيه، بس الحروب القبلة والعثمانيه والمجاعات والحرب العالميه الاولى والثانيه، بعد باقي منه شوي. فيمكن لازم ناخذ القرار انه نحمي هيك اراضي تنتركهم للاجيال اللي بعدنا، اولاد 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 اولادي، تيرجعوا يطلعوا ويقولوا على ايام جد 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 جدي شو كنت فيه. لانش تايم، يعني صار وقت الاكل وكتير ضروري. انا بس تدوقهم، ايه مش عم بدق فيهم. هلا بكتو كثير فكم من بالي انتوا بتطلع عندكم انه رجعنا التقينا وعدتينا بالغدا وهول يعني نحن صار فلينا كفايتهم دو تسليق. ما مش كتير يعني، دغري جينا لهون غسلنا يعني اللي نزلت انا على الجبل جبته الحميضات. مش الحال؟ ايه البيت القديم خبرونا عنه، قديش كم سنه صار له، كيف محافظين عليه بعد؟ اول شيء بالامر
منه محدود. يعني المرحوم بيان خبروا بيهم انه عمره شي 200 سنه. يعني من سنه 1700 1600 اي سنه ما بعرف. مثل ما هي مثل ما هي، بس المي بتيجي على الارض وهي بتطلع، وهي بتطلع مش زارعين شيء معين ابدا ابدا. بنلاقي بقله في ضيعه بتسميها فرفحين، بعدين وفي عندنا القطيفه كله اورجانيك مش مشروش. اكيد لا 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 لا، احنا بنقلها قطيفه بلغه القبيات. ميرسي. طعم الصبي ولك منك. هلا كريم. متشش عنا بالضيعة بيقولوا لها في ناس متشش، في ناس بيقولوا لها بليلة البرغل. أنا تعلمتها من أمي تعلمتها من ستة. يعني هيدي الأكلة متوارثينها، يعني هاي بنسميها أكلة جدودنا. هني ليه بيقولوا له بليلة وقام متشش؟ لأن بالبرغل بده يتش كرمال يتاكل. بيت فكرة. في ناس ما بتحط لها بندورة مثل ما قلت لك، في ناس بيعملوها بحمص. عملنا هون القطيفة مع الخبيزة مع البصل، واكيد بنزينهم بالحامض. هون البقلة بلا بصل مع القطيفة والعدس. عظيم. حطينا كرات، خبيزة، حميضة، شومر، حطينا شوية فرفحين، وبنحط برغل مش بقى عدس. يعني حبينا نعمل نوعين من السليق، سليق المطبوخ او المتبلة بحسب اللغة القبياتية. نتغدى. كله من طبيعتنا. ولا أطيب من هيك. اشياء بندعس عليها نحن ماشيين بالطبيعة، ما بنعرف امتى تطلع بالاخر ولا اروع من هيك. نعم فتنا عن جد برافو. كيسكن ميرسي على الاستقبال. كول كريم كول. كول يا كرم كول. مرحب. مرحبتين، اهلا وسهلا. كيفك اليوم؟ اهلا بالشباب. خبرني هون شو عنا. نحن انت اول شيء بعين الزيت عكار. نحن هون بضيعه بتشتهر بالزراعه وبالمواشي. مرة الماضي جينا عملنا لايف قبل، فتنا على المطبخ، عملنا مكدوس، عملنا مربى مظبوط، ورجعنا على زيت الضيعه. صحيح. اهلا وسهلا فيك. فينا فرجيك على البقره؟ يلا نتعرف عليهم. تفضل. ليديز. نحن هون قاينين هول البقرات. بنعمل من هيدي البقره اول شيء بنقوم الصبح بنحلبها للبقره، بنشيل الحليب بنفوره. هيدا الحليب بس يتفور بيتحول بنروبه للبن. اللبن بنحوله كمان الى قريش، بيعمل قريش وبيعمل سمنه بلديه، ومن القريشه بنعمل الشنكليش. وهيدي البقره هيدي انه اكلها كله طبيعي 100%. ما عندنا حلابي، لانه الحلابي ببعض الاحيان بتعمل بكتيريا اذا ما تنظفت مزبوط. نحن هيدي بيحلبوها على الايد. هيدي اختي بتحلبها على ايدها. حلوين خاصة بهالايام، انه واحد حط بيته عنده اوضه صغيره وحاطط فيها بقرات. رجعنا على ايام زمان بطريقه كثير حلوه مرتبه نضاف، وهلا صار وقت تدوقنا الحليبات. طيب رح ننقل من بيت لبيت ثاني، تحت رح ندوق الحليب ورح نعمل مكدوس 100%. دايما انا بحب اسال بكل الضياع. اطيب مكدوسات وين؟ بعين الزيت عكار. مثل التفاح، مثل النجاص، مثل كل واحد ضيعته اطيب 100%. يلا بندوق. بشرب قهوه، بشرب حليب بلدي. يلا شغله مهمه على بكره ظهر عشيه، حليب بلدي طازه بقر غير شكل. والله بالشتي بكره ثلجي هون، انا جواد على الصوب. تتسقع شوي روح علي.
هيدا للمكبوس. فلفل بنغسله بنشمسه بنطحنه وبنرجع بنصفيه بنحط له الجوز وبنحط له زيت وملح. هيدا للمكبوس وبنحشيه للباذنجان. هلا بفرجيكم كيف نحشي الباذنجان. هو للبنجانات. هيدا اخدين يومين شغل مكبوسين بالزيت، مطبوخين طرايا، حراتهم مظبوطين. عن جد كيف بيعمل شعب بلا مكدوس؟ انا بستفيد منك اول شيء من تخبرنا عن الضيعه، عن عندك. بتعرفين خبريه انه انا عامل كان للكشافه 25 يوم ايام كان عمري 17 سنه، ومن وقتها عندي بالقلب 83. 83 كان عمرك قد ايه؟ 17 سكوت دو ليبان؟ كنت سكوت دو ليبان. ايوه انا كنت شيف دو جروب. عمر اليوم انت رئيس بلديه، بقيت بخدمه البلديه من وقتها، كان يستفيد منك. خبرنا عن الضيعه قبل ما نحكي عن الكركه اللي وراك. يعني انا شوي بكون بايست وقتها بدي احكي عن ضيعتي لانه كثير بحبها انا، وضيعه كثير حلوه. خيي عندي ضيعه كثير مميزه. اول شيء خليني ارجع بالتاريخ. اول شيء ضيعه كثير قديمه، اثبتت الاثار يلي لقيناها بموقع مرسابه وبوادي عودين انه نحن على القليله عمرنا 1500 سنه بهيدي الارض، واثار مسيحيه. هلا جغرافيا ضيعتنا كبيره كثير، مساحتها حوالي 27 او اكثر شوي من 27 كيلومتر مربع. نحن عندنا الغطاء الاخضر بيتخطى ال 55%. عندنا اكبر غابه صنوبر بري بالشرق الاوسط، مساحتها حوالي 11 مليون متر مربع. بنجيب العنب وقتها يستوي، عادة بنقطف العنب بعد عيد الصليب، يعني بعد 14 ايلول ببلش العنب ينقطف، بيكون حلو. بنجيبه بنعصره بنحطه ببراميل، بده بين ال10 ايام وال15 يوم لحتى يتخمر. بنكون عم نحركه نحن كل هيدي الفترة. بس يتخمر العرق بنحطه بالكركة وبنغلي، بيصير هيدا الفينومين. بيغلي العنب، بيتبخر الالكول، بيتبخر على درجة حرارة أوطى من المي. بنحط له هون بيطلع الفابور لفوق، بنحط مي مسقعة، بينزل الكول بهيدا البريق هون، بينزل سبيرتو. هلا أنا شو عم أعمل؟ عم أعمل تاني وجه سبيرتو. يعني أنا امبارح خلصت كل العنب اللي عندي طلعته سبيرتو، برجع بحط السبيرتو بالكركة. هذا بسموه متلط، لأنه بتكون أول مرة عملت سبيرتو، تاني مرة عملت سبيرتو، وبكرة بدنا نعمل عرق. لهلا ما حطيت ينسون؟ لا، بهيدي الطريقة بنزين السبيرتو. هيدا ميزان بيشتغل على هيدي الميلة سبيرتو، وهيدي الميلة عرق. وقت نشيل عرق بنبلش نزين العرق على هيدا. هلا هول عياره مثلا 70 تقريبا 70، اللي بتخليك تقرر قديش لازم حط كمية اليانسون. عشية بشيل جالون مثل هلا بزينهم وبركب الفورمول. يعني مثلا كل جالون 50 عياره 50 بده 800 جرام يانسون. من هون وصلنا على شدرة. شدرة كمان من الضيعة كتير على الحدود. عم نشوف بالاخر سهل سوريا، وتحت في ست ناطرتنا عندها بيت قديم، عندها اغراض مطبخ قديمة، وشايفين الشنكليشات عم يتشمسوا. يلا ليتس جو. بونجور ستنا. يا اهلا يا روحي، انا جيتك. اذا ما نحكي على شدرة وقت القديمة يعني من شي 20 سنة، بهالايام كان يطلع موسم الدرة، نحطه نقطفه من السهل ونحطه على السطوح ونقشره وندقه ونبعته على المطحنة نطحنه ونعجنه ونعمله خبز. ونجيب الفاصولية
هذه موسم هالايام، والفستق الاخضر هذه الموسم ضيعتنا بهالايام، والزيتون كان زيتوننا قليل، نحن ما كان عندنا كل ضيعه زي على الزيتون يعني، بس اللهم بسم الله صار الموسم كله زيتون. هذه كلياتها يعني بدي لك عمرها شي 50 سنة صدقني. هذول كان عندنا معزة، هلا بيي له شي 40 سنة يا حرام بالله عنا غناه يوجع، وكان أعمى ضرير، ضل 20 سنة قاعد ضرير. وقبل هذا هذا بيقولوا له بي العيلة. بي العائلة، بي العيلة، لأنه بي العيلة كيف إنه بتبقى بيعملوا شيء وبيصير بالعيلة. ست سلمى استقبلتنا عندها بالبيت، بس ست سلمى ما عندها محل، ما عندها مطعم، ما فيها تستقبلكم، بس حبت تفتح لنا بيتها تتفرجينا الكرم وتفرجينا الضيافة. ستنا عيب اسألك قد صار عمرك؟ لا عيب، عمري 73 سنة، ليش عيب يا خيي؟ لا ما بعرف. عيب بدي موت، عشت اليوم ولا عشت على بكره بدي شو؟ لا مين عايشة يعني فيك الحمد فيك لله نشاط عايشة. مثل كانك عمرك 40. ايه عايشة، لاني عايشة مرتاحة، والله يخليكم يخليكم اهلكم، اخواتي مريحين وكتر خير الله. هول شو؟ هدول بنروق الحلي، بنروبه، نرجع نمسك خده بنخده على كهرباء، وبنرجع بنغليه بيطلع القريش منه، بنشيل منه السمنة بالاول، السمنة زبدة هلا بدي اعمل لكم منها فطاير، وبدي اعمل منه هو اخضر كمان فطاير بدقوها. بتسموه قريش او شنكليش؟ لا هو هلا قريش لانه ابيض، الشنكليش بس يستوى. قد ايه بده وقت يستوي؟ بده ايام بضل شهر، ايام بضل جمعة، حسب ما يكون يابس مسطها غير شكل، كسرتها غير شكل. لقمة الصاج البيتية التقليدية القديمة. خبزة توب، الشنكليش توب، مربى روعة. شو هالمرة؟ شو هالست؟ سألتني إذا بدي لحمة وقلت لك خذ أنا ما فيني. أنا باخذ. هيدي فطاير القريش. هي فطاير. ولا لا؟ ستنا طب بدي لك ميرسي، نقول لهم باي يعني عن جد. ما بقى تاكلوا؟ نحن رح ناكل، بس نقول لهم باي اللي عم يحضرونا. ايه هيك ما هكذا ايه. فرح نقدر نركز نحن وياك. اهلا وسهلا. نموذج من ستات لبنان، من كرم لبنان، من محبة لبنان، من ضياع لبنان، من هالقلب الواسع العكار عنده اياه يلي مش اخذ حقه.